هل سيصبح المعلق البشري من الماضي؟ تخيل معايا المشهد ده، نهائي كأس العالم 2026، الدقيقة 93، هدف قاتل، الجماهير بتصرخ، العالم كله ينهار من الحماس، تسمع تعليق أسطوري، صوت مليان مشاعر، حماس، انفعال، توقيت مثالي. لكن الصدمة إن الصوت ده مش صوت إنسان أصلاً ولا حتى معلق حقيقي، لكن نظام ذكاء اصطناعي حلل المباراة لحظياً وفهم مشاعر الجماهير وولد التعليق في أجزاء من الثانية. تخيل كمان إن نفس المباراة بيتم التعليق عليها في نفس اللحظة بعشرات اللغات المختلفة، بنفس الحماس ونفس الإيقاع ونفس المشاعر. وفجأة السؤال المرعب، إذا كان ال AI بدأ يقلد صوت البشر ومشاعرهم، فهل المعلق البشري نفسه بدأ يدخل مرحلة الخطر؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بكم في قناة سوبر AI ترندز وحلقة جديدة من سلسلة AI سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية. من بداية السلسلة وإحنا بنشوف مع بعض إزاي الذكاء الاصطناعي بدأ يدخل في الملاعب والحكام والمدربين واللاعبين وحتى الجماهير. لكن النهاردة هندخل لمنطقة مختلفة تماماً، منطقة المشاعر البشرية نفسها، لأن التعليق الرياضي مش مجرد وصف للمباراة، لكنه كان جزء من روح كرة القدم. صوت الهدف، صوت الحماس، صوت الحلقة التاريخية. لكن فجأة الذكاء الاصطناعي بدأ يتعلم إزاي يتكلم زي البشر، إزاي يصرخ، إزاي يتحمس، وإزاي يصنع لحظة صوتية كاملة تشبه البشر بشكل مرعب. وفي مونديال 2026 العالم ممكن يشاهد بداية عصر جديد للتعليق الرياضي، عصر الصوت فيه ممكن ما يكونش بشري أصلا. لكن السؤال الأخطر، لو قدرت الخوارزميات تقلد المشاعر البشرية بالشكل ده، فهل لسه صوت الإنساني يمتلك ميزة حقيقية؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ المونديال. زمان كنا فاكرين إن التعليق الرياضي مستحيل يتكرر، لأن كل معلق عنده صوته، إحساسه، وطريقته الخاصة. لكن النهاردة أنظمة ال AI الحديثة بدأت تتعلم الصوت البشري نفسه. الخوارزميات بتقوم بتحليل آلاف الساعات من التعليق الرياضي، طريقة النطق، سرعة الكلام، لحظات الصراخ، نبرة الإحساس، وحتى السكوت الدرامي قبل الهدف. وبعدين تبدأ بناء نموذج صوتي كامل، وده اللي نعرفه باسم فويس كلونينج، استنساخ الأصوات. يعني ببساطة النظام يقدر يولد صوت يشبه البشر بشكل مرعب. لكن الأخطر إن ال AI مش بس بيحفظ الجمل، لكنه بيبدأ يفهم سياق المباراة، يفهم إمتى يتحمس وإمتى يهدأ وإمتى يرفع صوته وإمتى يصنع لحظة درامية. وفجأة الخوارزمية ما تبقاش مجرد صوت، لكن معلق رقمي كامل. لكن إذا كان ال AI بدأ يتعلم طريقة الكلام، فهل ممكن كمان إنه يفهم المشاعر البشرية؟ الخوارزمية التي تفهم الحماس. واحدة من أخطر التطورات هي ايموشن AI، أنظمة تحليل المشاعر. الأنظمة دي بتحلل سرعة المباراة، رد فعل الجماهير، الصوت داخل الملعب، وتفاعل الناس على السوشيال ميديا، وبعدين تبدأ تحديد مستوى الحماس لحظيا. يعني ببساطة ال AI ممكن يعرف ان اللحظة الحالية تحتاج صوت مرتفع وحماس أكبر، أو ان المباراة دخلت لحظة توتر، فيبدأ يغير نبرة التعليق. وفجأة الخوارزمية مش بتصف المباراة بس، لكن بتحاول إعادة إنتاج المشاعر البشرية نفسها. لكن الصدمة الأكبر إن أنظمة التعليق الحديثة ممكن تقدر تعلق بعدة لغات في نفس اللحظة. نفس المباراة ممكن يتم التعليق عليها بالعربي والإنجليش والأسباني والياباني في نفس الثانية بدون تأخير وبنفس الإيقاع. وده يخلق سؤال مرعب فعلا، لو بقى ال AI أسرع وأرخص ومتاح بكل اللغات، فهل تبدأ الشركات في الاستغناء عن المعلقين البشر؟ هل المشاعر البشرية قابلة للاستبدال؟ المشكلة هنا مش تقنية فقط، لكن إنسانية، لأن الناس مش بتتعلق بس بالمباراة، لكن بالصوت المرتبط بيها. في أهداف تاريخية الناس بتتذكرها من التعليق نفسه، لأن الصوت كان جزء من الذكرى. لكن النهاردة الذكاء الاصطناعي بدأ يدخل إلى أخطر منطقة ممكنة، منطقة المشاعر، لأن الخوارزميات بدأت تتعلم إزاي تخلي البشر يشعروا بالحماس. وده معناه إن المستقبل ممكن يشهد تعليقات مصممة مخصوص لتأثير نفسي أكبر. الصوت يرتفع في اللحظة المناسبة،
الموسيقى تدخل في الوقت المثالي، الجملة الحماسية تتولد لحظيا، وفجأة المباراة تتحول إلى تجربة عاطفية مصممة بالخوارزميات. لكن السؤال الأخطر، لو قدرت الأنظمة تقلد المشاعر بدقة، فإزاي هنفرق بين الإحساس الحقيقي والإحساس المصنع؟ هل هيختفي المعلق البشري زي ما الاي اي دخل في التصميم والكتابة والموسيقى والمونتاج؟ بدأ كمان يدخل في الإعلام الرياضي. لكن الحقيقة إن المعلق البشري بيمتلك شيء مهم جدا: اللحظة الإنسانية، الخطأ البشري، رد الفعل العفوي، الصرخة غير المتوقعة. ودي حاجات لسه الخوارزميات بتحاول تقلدها، لكن كل سنة الأنظمة بتبقى أذكى، أسرع، وأكثر واقعية. وفجأة ممكن يظهر جيل جديد يكبر وهو بيسمع تعليقات AI بدون ما يشعر بأي فرق. وهنا يبدأ السؤال الحقيقي: هل المشكلة إن AI بيقلد البشر، ولا إن البشر ممكن يتعودوا على التقليد؟ ويمكن في المستقبل مش هيكون السؤال مين أفضل معلق، لكن مين أفضل نموذج صوتي؟ في كأس العالم 2026 الخوارزميات مش بس بتراقب المباراة، لكن ممكن تبدأ في روايتها كمان. وفجأة الصوت اللي بيصرخ مع الهدف ممكن ما يكونش صوت إنسان، لكن نظام ذكاء اصطناعي اتعلم ازاي يقلد الحماس البشري. وربما بعد سنوات قليلة مش هنعرف هل اللحظة اللي أثرت فينا كانت حقيقية ولا تم تصميمها بالكامل بواسطة الخوارزميات. لو مهتم تعرف اكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رايك او استفسارك في الكومنت واكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقه مستنياكم في اول تعليق او في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجايه والسابقه على يوتيوب. اشوفكم الحلقه الجايه ضمن تغطيتنا الحصريه والمميزه والخاصه للذكاء الاصطناعي في قلب المونديال. وخليك سابق، خليك AI.